الو. الو مساء الخير. مساء النور. ابو عمران. اهلين. الله يسعد مساك. مساء النور. شلونك سيدي؟ ان شاء الله بخير. الله يبارك فيك. سيدي معك ابو احمد. نعم؟ انا ابو احمد ابي. الو. ايه حبيبي. الصوت عم بيقطش. عم اقول لك انا اسمي ابو احمد. على راسي. اهلين. سيدي انا بشتغل مهندس مدينة جدة. نعم. سيدي مشان المشكلة اللي صارت امبارح بالسفارة، أنا كان عندي علم فيها، وفي إلي أي سفارة؟ اللي القنصلية تبعنا. ها؟ القنصلية تبعنا، المشكلة اللي صارت امبارح. مشكلة شو؟ ما صار شيء. لك تبع التظاهرة. وين؟ ما صار شيء، لا أبدا. شو ما صار؟ أنا بعرف مين اللي عملها، أنا اللي صاحب من نوى أعطاني رقمها، بس أنا ما بسترجي روح، ما بسترجي روح إجي على القنصلية أنا، لأنه في ناس عم بيعرفوني إنه أنا ضد الثورة. أنا بعرف مين اللي عملها، أنا بعرف مين اللي عملها، بس أنا ما استرجيت إجي أقول إنه هيك بده يصير. في 3 من عنا وفي 2 سعوديين، السعوديين ما لنا فيهم، بس ال3 كلاب هدول نعم من عنا، وأنا بعرف أساميهم. بس أنا دورت قلت لك شلون بدي نعم. على القنصلية، في واحد من نوى قال لي أبو عمران الأستاذ إبراهيم، مو حضرتك؟ إيه. نعم. إيه بقى قال لي اتصل فيه وأعطاني رقمك، وأنا في لي صاحب ثاني كمان هو اللي وصل، اللهم صل يعني حتى يرضى النبي. عدي؟ شلون؟ اسمه عدي؟ اسمه كفاح، صاحبي اسمه كفاح كمان قال لي انه اتصل عليك وخبرك. الصوت يقطش اني فهمان عليك مضبوط. انت من عندك ارجع اتصل فيك ارجع اتصل فيك. نعم. الو. ايه سامعني؟ راح الصوت بالمرة. نرجع بندق له. عفوا ابو، عفوا يا معلم، طلعت بالغلط هالكلمة. الو. ابو عمران. ايوه. عم تسمعني؟ هلا سامعك. ايه. ايه سيدي، بعد عم بحكي لك انه صاحبي كفاح ايه قال لي اتصل فيك وخبرك، بس انا ما قدرت اخبركم قبل المظاهرة لسوء الحظ. ايوه. بقى لك مصلحة اعطيك ارقام، اعطيك يعني بدك ببعث لك انا بكره، ببعث لك شاب عندك على القنصلية مع الصور، مع ارقام الهواتف، مع عناوينهم واساميهم. والله انا في المدينة حاليا. ايه. بعد بكره بنت الحال. انت على راحتك. بعد بكره. ايه ببعث لك اياه بعد بكره. ايه شو اسمه؟ والله شوف انا بكره بشوفه وبرجع بدق لك تليفون، وبخليه مثلا يقول لك يعني قل له اي ساعة يروح يطلبك، دغري بتفوته لعندك. بس ماشي، توكل على بس الله. امانه، ها امانه بدي اياك تظبطهم تظبيط هدول الكلاب. نشوف شو الله بيسر. ماشي، احنا كلياتنا كلياتنا احنا بتعرف للوطن، وكلياتنا فدا بلدنا. اكيد، الله يجزيك الخير. وين عم كس اختك واخت حافظ الاسد باريا يا ابن الستين شرموطه، لنيك اختك جوا القنصليه على الباب جوا، كس اختك واخت بشار الاسد واخت حافظ الاسد يا ابن الشرموطه، كس اختك وينك؟ بس تروح على درعا لخليني نيك واختك بنص نوى، لورجيك يا اخو الشرموطه لعبك ونجاستك لوين، مفكر حالك يا اخو الشرموطه عم تلعب طمامه؟ إيه بدنا نيك اختك واخت اللي وظفك يا ابن الستين شرموطه. لك نوى، نوى بريئة منك يا اخو الاحبي، نوى كلها شرف كلها اخلاق، بيقولوا لك بالعيلة في بلوعه، وبكل مدينة في بلوعه، وبدرعا في بلوعه، هي انت يا اخو الشرموطه وكس اختك واخت الكنية قال الفشنكي، كس اختك واخت صلاتك يا منياك. الواحد كل ما قصر كل ما قصر بصير ماكر يا اخو الشرموطة. سجل عندك يا اخو الاحبة.